هلا نورانا اليوم الحوب. هلا حبيبي. هلا هذا يا واد زوين صاحبي. زوين هذا صاحبك؟ من ما حبيته. تحب زوين تحبه؟ ايه. الله يحفظك ان شاء الله. يا حبيب روحك. كنت عبدتك بالتيك توك. والله؟ عادي. قد تتابعني؟ واي. يا بعد شوف قلبي. ها؟ شوف لما عندك تلوثته. ايه شوفها. هسه يشوفها زوين. هذا ابو المقالب زوين يسوي لك مقلب. ايه عادي. تاكل هواي تاكل؟ ما عادي. يا ما تاكل. لا شحلاته. ايه. الله تعال. تعال تعال اقعد، تعال تعال استريح استريح استريح. هلا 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 هلا. ضحكه زوين ضحكه يلا ضحكه. ايه ايه والله. تحب سوالف زوين؟ نحبه. راح شو تحب الله يسوي لك؟ نحبه وايد. يسوي لك روحه مخبل؟ هو يسوي. ها؟ هو يسوي. ايه سوي مثله سوي مثله زوين. سوي مثله تعرف تسوي مثله؟ بالله سوي مثله سوي الحركه. مو تقول انا بالتيك توك؟ اي والله ذولا يخبلون ذولا. ابى اروح لك فدوه انا. انت شو تريد انت؟ انت تريد الطيش؟ عم صعدوا لي هذا المقطع نمشي عليكم سيد الشهداء. صعدوا له هذا يستاهل. انت شنو اسمك؟ علوش. ابوي علوش عمي. علوش شنو؟ بصمه. ابوي علوش. علوش البصراوي ابوي واقطع. علوش البصراوي واقطع. صعدوا له هذا المقطع. شو تريد تطش على طشه قويه؟ شوف الضحكه تخبل. تضحك على القاطعين؟ حلوات من صوره. والله سؤال حلوه. اي والله. هذا اسمه وياكم؟ عبود عبود. ايه تحب عبود؟ اي والله. اه عرفت. لوشي حليب هذا راح نعلمك على الحليب وبالنجمه. دلل علوش. احلى حليب العلوش. تحب المكسب؟ لا قول لا ما احبه. لا لا قول ما احبه. تحب المكسب؟ انا طايح الكلمه. الف عافيه علوش. هلا علوش عم علوش البصراوي طاش. ما حد يناقشه ابد. علوش تحب زوين من يقول يا يمه؟ حبيبي علوش. وين هوسه العلوش شنو السالفه زوين؟ مثل هذا بعلوش. حياك الله. يلا. وعلى راسي. حبيبي. وتري لخدمتك انا. علوش تحب زوين بجنون تحبه؟ كذا. علوش البصراوي فطير. عمي يا معلوش البصراوي اطلع. احنا والديكم صعدوا له الفيديو يريد يطيش رح معنا والديكم. اي والله لا تقصرون حبايب. صعد الفيديو يستاهل علوش خدمت انا علوش. راح اشلع قلبه نفس ما شلع قلبي بس اسمع صوت. كريم رحمن ربك ننام لو لا؟ ننام لو ما ننام؟ شلون راح انام؟ هلو والله تعبني كريم نعست ما جاي اقدر انام من وراه. ابشني كريم. حتى انت شنو ما تقول لي كريم؟ ليش جاي تشخر؟ بابا كريم من ينام يعزف بالشخير. ليش جاي تشخر؟
يبا كريم نريد ننام يعني ما يصير هيك. انا ما اشوف. ها؟ ما اشوف. ما الشاخر؟ شخر هسه؟ لا. هاي من هسه الوضعية. يلا. وعلي خبطني شلع قلبي. هاي شنو كريم؟ ننام لو ما ننام؟ كريم شنو هالشخير هذا؟ والحسين حسبالي جاي يضحكني ترى هو وجهي. يلا بالله شلون والله شلون راح ننام احنا اليوم. ارفع ايدك. يرمي كريم من ينام. وعلي كريم والله كريم خلنا نشوف. كريم اضحك بس انا اشوفك اضحك. كريم بس ما له اضحك بس اضحك. كريم بربك نريد ننام كافي شخير. يلا شوف زوين شو مسوينا اليوم غدا. تبى صباع الشيف ياهو. هلا الناس تحب البيت نجار. قلو بيت نجار. طبعا احسن شيء. طبعا احنا تدرون ما حد بالبيت بس انا وزوين ورحمن 3 نفرات بس. يما شوف خواتك ولا وحده تجي. البارحه عندنا ذبيحه كلهن اجن هنا. كل وحده حمت لها جدرها كبرت والله شردت لها هسه ولا واحد. يما واحنا ناخذين بالله قلب بندور. باقي اللحم كله اللحم باقي. خالاتي مو تجموا هنا سوا نروح كل الحناين. بطل هاي سوالف احنا داريناهم كل شيء ماكو. شوف زوين. ما حد يفيدك. بعد زوين يقلب باذنجان. ما حد يفيدك. اعتمد على نفسه يقلب هو. هنا ما حد يفيدك. اخدم نفسك بنفسك. والله 8 خالات عندي. 8 خالات. يما شوف الستار وانت بالسعوديه يما. 8 خالات عندي. ولا وحده اجت وسالت. ولا وحده طبخت لها دومه وجابتها. لا وحده طبخت تمن وجابتها انه. خواتش ما يفيدن يما. ما يفيدن خوات. يا هنا خواتها يا. سنيه ما تفيد. اخليصه ما تفيد. اخليده ما تفيد. كلهن ما يفيدن. لا سناوي لا دناوي لا حناوي لا بناوي. كلهن ما يفيدن خواتي. كان نوت البارحه هنا. نوت البارحه هنا على اليمن على الطلي. انت جايب لك طلوع عزمة ربعي. خذن اللحم بس لو حاطت لنا جدر ضامته سنيه. ما امته هنا بالثلاجه محمي. ولك سنيه الجدر اللي خذيتي منه لو ضامته مو هالكليه نبي. فالله قام تصير بلد. نعمة الله. يلا قول يا الله. قصص هاي وهاي البتيته كملت. يلا خسر. يلا خلينا قلو بيت نجام. احسن شي وحش الطاوة. هادنا بندورة. يلا كمل. باع زوين. نحتاج احد. ما نحتاج. عوسخة. شنو صار؟ شنو؟ الطفره مالت زوين تموتوا علي. على كيف على. جيب يلا. لا عود لا لحد. لا نحتاج خاله ولا نحتاج مرت اخوه. لا خاله ومرت اخوه لا مرت اخوه. عاد نسوان اخوتي 2 ولا وحده مرت يمه. ولا وحده جت. يلا احنا ما نحتاج احد عم الله. لا يعوزنا. كافي تاج دعوه. شنو السالفه؟ لا هاي تاو كبير. ضل يرقص بمكانه. الشيف احترقت الطماطم. تعال احترق بنج. قلت الدنيا انطفر عليك. اخي يا يمه يلا كمل. انا قلت له النبي يلا. ابوي شو نادر؟ زوين شلون نادر؟ هذا غداني الحمد لله والشكر. نعمة الله. خلينا نشم خبزه. ماكو خبز خراب حاطك.
ايش ناكل؟ ناكل. اخي والله هاي الحاله الماء حاسبين. يلا نجيب لنا خبزات هسه بألف يلا. منين؟ انا ما يا العند الف. ها؟ يا العند الف. طق علي في الفقر يلا. بعطي راس وين عمي؟ قميتك كشفت تكشف كان عليه واخوي. كسبها شفت تكسب. كان عليه اخوي. منتج. والله طيبه. خرب يومك زوين شلون قليتها؟ بتاكل اصابعك تاكل. شنو خليت وياه زوين؟ ها؟ شوية شويه طحين. كذاب بالعباس كل شيء ما ايوه حتى يقولون دول شيء. يلا نجيب لنا خبزات ودينا واحد. وين هذا نوير؟ شباب شوفوا احنا متكلين على نفسنا. شوفوا شباب كملنا المطبخ نظفنا تغدينا الحمد لله والشكر وزوين جاي بخر بالبيت. بنات بتخلصين الغداء او العشاء بالبيت بخر المطبخ حتى ما تصير بيه خيشه. هسه شنو يعود نصيحه شنو؟ نصيحه هاي للبنات. عليهم الزحمة شباب نريد لنا بيكم نقل. والله انت شنو برموتك وعصاكينك شباب نريد لنا بيكم نقل. والله تعبنا بالقرآن اللي عنده بيكم نقل بالسيدية قيد الزنا رقمه. فدوا اروح لكم بعد ما لقينا اي طريقة حل نعتمد على النشر ومتأكد راح تدزولي 1000 رقم مال كي ولا واحد يجي. يلا فاطمة باي باي. تحب علام ما تقدر تموت على علام. كسب عم الله يساعدك على هذا الحر. والله العظيم فدوى اروح لك يا عمري. طبعا اني احترم واخلي على راسي وعرق جبينه على راسي الشخص اللي عمر اسعد وياي الشخص اللي يتعب بهذا الحر ودرجة الحرارة والشمس الحارة كلش ويشتغل بالتعب وعلى مود ياكل لقمة الحلال ويوكل عائلته لقمة الحلال. يعني ذولي احطهم على راسي من اصغرهم لاكبرهم. عمور حبيبي دعاك الله يا طيب. فدوى اروح لك تعبتك اليوم. والله يساعد الله هاي الناس اللي بهالشمس تشتغل. اي صعدوهن. اي يعني الناس تشتغل بهالشمس هاي. ما اعرف الله يساعدكم. عمو حبيبي يعني تندل البيت بعد مو؟ يا حبيبي فدوى عمرك الله يساعدك.